عسلامة مرحبا بك على شين يوتيوب متاعي. اليوم مانيش باش نحكي لك على كتاب ان بارتيكولي، باش نحكي لك على كيفاش تنجم تقرا من غير لا تصرف برشا فلوس. على خاطر في تونس سي فغي الكتب غاليين، سورتو الكتب اللي جايين من دي ميزون ديديسيون étrangères. دونك شنو هو الحل باش نجم نقرا من غير لا نفلس؟ il y a en fait trois grandes solutions اللي باش نحكي لك عليهم، وباش نحط لك لا بلوز انتريسونت اللي انا نستعمل فيها على فان دو لا فيديو. دونك اقعد معايا. وبالنسبه للحل الاول هو دونك لي ليبراري كونفونسيونيل اللي نعرفوهم، العباد الكل يمشيو لهم باش يشريو كتب، واللي يجيو لبالنا ديريكتومون باش نمشيو نشريو كيما سون فولار فير دو بوب، مكتبه الكتاب، لو كولتوريل، مكتبه بوسليمه اكسيتيرا. دونك لي ليبراري ان جينيرال سي فري كو الاسواق فيهم غاليين، ساعات يعملوا دي ريدكسيون مش ديما، كي عندهم زاد دي فونت ان لين، لي فونت ان لين نتاعهم فيهم اكثر ريدكسيون من اللي وقت اللي تمشي للبيبليوتيك سور بلاس. maintenant لازمك تقعد تتبعهم، معناتها سي دوماج خاطر ما عندهمش مثلا اون بيريود سبيسيفيك في العام اللي يعملوا فيها دي ريدكسيون، اللي عندهم دي زيفينمون توت لون دو لاني دو فاسون بونكتويل. دونك لازمك ديما تقعد تمشي تحط ان فيت جيم على الباج نتاعهم في فيسبوك وتقعد تفيريفي وقتاش يعملوا دي ريدكسيون. هذا الحل الاول. الحل الثاني هو لي بوكينيست بيان سور. كي نقول بوكينيست نخمم ديريكتومون في الرو دانجلتير، وانا مغرومه بواحد ان بارتيكولي ان رو دانجلتير. باش نحط لكم لادريس نتاعو ان بار دانفو، باش نحط لكم حتى اون فيديو تعملت عليه هي با تري لونطون، على خاطر خمم حتى بالشيوس اللي سكر، خاطر malheureusement voilà c'est pas très rentable surtout depuis le confinement, mais voilà il y a eu هكا حمله كامله كل شيء pour qu'il résiste. هذايا تلقاو فيه كتب، سي سور كو ماكش باش تمشي، ماكش باش تنجم تلقى على كتاب انت تلوج عليه بارتيكوليرمون، تنجم تلقاه كيما تنجم ما تلقاهش، مش كيما في مكتبه عاديه معناتها كيما اللي حكيت لكم عليها من قبيله. مي سا ريست انتريسون، لي بري سون ابوردابل، ويعرفوا شنو عندهم، وكي تمشي له مثلا بور اون تيماتيك بيان ديتيرميني يعطيك كتب بوتيتر اكثر من اللي تمشي له بان تيتر بيان ديتيرميني. دونك البوكينيست نتاع الرو دانجلتير. فما زاده مكتبه موني اللي هي تعمل بيع وشراء كتب قدم وجدد. باش نحط لكم زاده اون بار دانفو الباج فيسبوك نتاعها باش تمشيو تعملوا عليها طلع، موجوده في الباساج. لي بري نتاعها انتريسون ابوردابل، وعلى الباج فيسبوك اللي تري اكتيف ديما تحط لي تيتر اللي موجودين عندها ولي بري نتاعهم. فما زاده ليفريس اللي هي فما ليفريس في كوليزي سولا اللي هي زاده سي انتريسون في المنار. دونك كيف نفس البرانسيب ديبو فونت. باش نحطهم هذوما الكل، باش نحطهم كوم ان بار دانفو. ensuite فما ان ابارتي موجوده في اللاك. هذه البارتيكولاريتي نتاعها سي كو سي اون بيبليوتيك، دونك تنجم تمشي تتسلف كتب من عندها وزاده تعمل ديبو فونت. وهوني ديما دونك سي دي بوكينيست، دونك لي بري سون ابوردابل. فما زاده d'autres adresses qui sont intéressantes dans le même cadre des bouquinistes. تحكي عليهم une autre booktubeuse تونسيه اللي باش نحط لكم en barre d'infos الشين نتاعها، امشيو تفرجوا فيها الفيديو تعطيكم d'autres adresses intéressantes pardon. الحل الثالث توا اللي انا قلت لكم باش نحكي لكم عليه في الاخر، واللي انا قاعده نستعمل فيه، هو المكتبات العموميه. فما المكتبات العموميه، فما لي مونيسيبال وفما لي ريجيونال. سي فري كو الرصيد نتاعهم ماهوش كبير برشا، سي فري كو العناوين الجدد ما تلقاوهمش بسهوله، اما عندهم كمان برشا مراجع، عندهم برشا كتب، عندهم حتى دي ريفيرونس سبيسياليزي كيما ان سوسيولوجي، ان سيونس هيومان، ان سيونس اكسبيريمونتال اكسيتيرا. مي موجود عندهم مثلا من لي لوميير وين شي جاي، معناتها عندهم حتى مونتيسكيو، عندهم هوغو، عندهم زولا، بلزاك اكسيتيرا، دوكم الكل موجودين. فما حوت كي سون بلو ريسون كيما دريس شايبي باغ اكزومبل المغربي، انا نحبو برشا موجوده عندهم. انا جي فيريفي في المرسى راهو، اما نورمالمون في لي بيبليوتيك ابوبري عندهم لي ميم تيتر، خاطر الوزاره هي اللي تفرق عليهم. عندك زاد لي بلو ريسون كيما لي كونتمبوران ان فيت كيما يمين معلوف ولا عزافيلي اكسيتيرا. فوالا دونك مش كل شيء موجود، مش جدد بالكل موجودين، اما عندهم برشا ما تقرا. وبالنسبه لواحد يحب يبدا يقرا ولا حتى اللي مغروم، il faut bien chercher، خاطر سي فري كو ماهمش منظمين بالكدا، مي راك تلقى. دايوغ هذايا اون بيتيت بارونتيز. الحاله اللي فيها المكتبات نتاعنا ما تعجبش برشا. دوما تدخل باغ اكزومبل في المكتبه نتاع المرسى اللي هي تابعه جامعه الاحمدي، فما هكا دي زيتاجير فيهم لي ريفيو، اي ان فيت لي ريفيو اللي موجودين دات دو 2006 2007. لي بلو ريسونت سا دات دو 2012.
دونك بون مالوغوزمون هذيك هي الحاله دار. كان نتوما تمشيو للمكتبات اللي عندكم في لي ريجون اللي نتوما تسكنوا فيهم ولا حتى في البلدان الاخرين المغرب ولا الجزائر، حطوا لنا ان كومونتير شنو هو الحاله اللي فيها المكتبه نتاعكم، اسكو اللي هي بيان، اسكو سي بيان انترتenu، اسكو لي اوفراج سون بيان رانجي par quel ordre etc. Voilà. Après, femme, le prix de l'abonnement, il est de 3 dinars seulement, fil-aam. Donc, c'est quand même intéressant. وراك وقت اللي تلاوش تلقى. فما البيبليوتيك الاخرى اللي انا نمشي لها personnellement régulièrement، اللي هي البيبليوتيك نتاع الانستيتو فرونسي موجوده في تونس العاصمه، زاده موجوده في سوسه وفي صفاقس. الابونمون غالي شويه 45,000 في العام. بالنسبه للي étudiants ou les enseignants de français, il est de 30 dinars par an. Où c'est très intéressant, على خاطر تلقى عندهم les titres récents, là par contre, c'est bien rangé, etc. Vous avez accès à tout ce qui est numérique. Donc, تنجم تدخل تشوف الكتب qui sont en numérique, تنجم تقرا كتب en numérique, وتنجم زاده تشوف les revues, magazines, etc. Vous avez accès à ça aussi. Donc c'est quand même intéressant. تنجم تاخذ jusqu'à 8 livres. بالنسبة للمكتبات العمومية نرجع تنجم تاخذ حتى 12 كتب tous les 15 jours. في l'IFT تاخذ jusqu'à 8 livres toutes les 3 semaines. Voilà, ça ce sont les bonnes adresses normalement اللي تنجموا تاخذوا فيهم كتب من غير لا تصرفوا برشا فلوس. انا نمشي للمكتبات العمومية et vous trouverez quand même votre bonheur حتى كانت كما قلنا الحالة ما تعجبش برشا. إذا كان أنتم زادا vous avez vos tuyaux, vous avez vos adresses, حطوهم en commentaire, ça aidera beaucoup de monde je pense. Et puis lisez bien et à très vite.